عسلامة ومرحبا بكم، مرحبا بالناس الكل. معكم الشيف هنداتي مدينة بنزرت. الوصفة متاع اليوم مرقة خضرة باللحم البقري والهرماش. هذوما المكونات اللي حضرتهم باش نحضر بهم مرقة الخضرة. حضرت تريفات لحم بقري وحضرت شوية هرماش. الهرماش سمطته ونظفته وقصيته تريفات صغار. الهرماش راهو يبننها برشا مرقة الخضرة. وهذه الخضرة اللي حضرتها، حضرت قطع معدنوس، قطع سلق، إذا كان ما عندناش سلق عندنا سبناخ نجمو نحطو سبناخ. هذه بصل الأخضر، بصل الشتوي، قطع خرشف، كعبة قارص، كعبة القارص باش نفرق بها الخرشف وقت نقشرو ونقصو باش ما يكحالش، راس بسباس، كعبة بطاطا، حمص منفخ، زيت زيتونة. مرقة الخضرة باش نحط لها مليفة طماطم معجونة، شوية هريسة، وهذايا لفاح باش نفوح بيه مرقة الخضرة. بما أنه هو لحم بقري باش نفوحه بشوية تابل، كركم، فلفل أكحل وملح. توا باش ناخذ النحاسة باش نفوح هكا التركات نتاع اللحم والهرميش. نحط شوية ملح، شوية تابل، شوية كركم، فلفل أكحل. مانيش باش نحط توا فلفل أكحل، نحطو في الآخر وقت قريب تطيب مرقة الخضرة. باش نحط شوية هريسة، وإذا كان نحبوها محرحرة أو كان نحطو بزايد. باش نصب شوية ماء باش نحل أكل هريسة مع كل لفاح. نخلط هكا الطريفات نتاع اللحم. هاني كملت فوحتهم. توا باش نصب شوية زيت، مقدار نتاع 8 مغارف زيت. نحط مغرفة طماطم معجونة. مرقة الخضرة راهي ما تحبش برشا طماطم، مغرفة هكا كافية. نخلط هكا الطريفات نتاع اللحم. هاني كملت فوحتهم. توا باش نخليهم يشربوا الملح واللفاح. ما بين انا قشرت هكا الخضرة وقصيتها. الخضرة قصيتها. هذايا الخرشف، الخرشف كي نقصوه في الطول هذايا قشرته الخرشف وقصيته وفركته بالقارص. هذايا السلق، هذايا البصل، هذايا المعدنوس، هذايا البسباس. البسباس نقصوه بروج كيما توا هكا قصيته. وهذايا البطاطا، البطاطا قصيتها بروج. هذايا بصل باش نحطه في التقلية، وتوا باش ركب الفطور نحطه يطيب. نحط البصل، نشعل الغاز. البصل اللي حطيته نحركه في وسط اللحم والهرميش. وتوا نغطيها النحاسة ونخليها كل اللحم والهرميش يتقلى 15 دقيقة على نار واطية، وهكا نقعدوا ساعة ساعة نحركو. اللحم والهرميش يتقلاو عندهم 10 دقايق، وقعدت ساعة ساعة نحرك، ما صبيتش ماء. اللحم والهرميش سيبوا ماهم اللي قاعدين يتقلاو فيه. توا نغطيها النحاسة باش نخليه يزيد يتقلى 5 دقايق اخرين. اللحم يتقلى عنده 15 دقيقة. توا باش نرمي الحمص، هذايا الحمص المنفخ. باش نصب شوية ماء. نحرك اكل الحمص. وتوا باش نغطيها النحاسة ونخليها تغلي حتى يطيب اللحم والهرميش نص طياب. اللحم نص طياب. وتوا باش نحط الخرشف. الخرشف بزعت له كل مالي بالقارص وشللته بالماء. توا باش نحطه يطيب، وكان الصلصة ناقصة ماء نزيدوها، باش نزيدها شوية ماء. ووقت اللي خليته اللحم يطيب مع الهرميش قعدت ساعة ساعة نحرك، ووقت اللي نقصت من الماء زدتها. تو باش نزيدها شوية ماء. نحرك، نغطيها النحاسة ونخليها تغلي حتى يطيبك الخرشف نص طياب. الخرشف طاب نص طياب. توا باش نرمي الخضرة، هذه البسباس والبطاطا، نرميوهم هما الاولين. البسباس والبطاطا راهو في ساعة يطيبوا، الخضرة الكل باش نرميها مع بعضها. نرمي البصل، نرمي السلق، وهذايا المعدنوس، نخلط. اكل خضرة هاني كملت خلطتها، وكان ناقصة ماء نزيدوها، انا مانيش باش نزيدها ماء. توا الخضرة باش تسيب ماها، وبعداش نشوفوها كان ناقصة ماء تو نزيدوها. نغطيها النحاسة ونخليها تغلي حتى تطيبك البطاطا والبسباس. الخضرة اللي رميتها عندها 10 دقايق تغلي، البطاطا والبسباس قريب يطيبوا. توا باش نزيدها شوية ماء. وباش نخليها تزيد تغلي حتى تطيب البطاطا والبسباس. مرقة الخضرة طابت. توا باش نحط لها مغرفتين زيت زيتونة، باش نحط شوية فلفل أكحل، نغطيها ونخليها تزيد تغلي دقيقتين أخرين. مرقة الخضرة طابت، وهذه توا باش نطفي عليها وباش نعبيها. كي نطيبوها مرقة الخضرة هكايا يكون تطيبها. البسباس نخليوه شدد روحه، البسباس والبطاطا، وحتى الخضرة كيما توا هكايا ما نطيبوهاش برشا. مرقة الخضرة اللي طيبتها باللحم البقري وبالهرميش طابت وحضرت، راني ذقتها راهي جات بنينة بنينة برشا، ما تتصوروش البنة اللي في مرقة الخضرة هذيا. في القناة أنا عندي عدة وصفات نتاع مرقة الخضرة. مرقة الخضرة نجمو نحطو فيها السفناريا واللفت، كيما نجمو نطيبوها بالخضر الورقية برك. أنا اليوم حطيت فيها مع الخرشف، حطيت بطاطا وحطيت فيها البسباس. البسباس راهو عطاها نكهة بنينة برشا. وتوا ما بقى لي كان باش نقول لكم بالسلامة وشهية طيبة، وإن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة.